Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. مثل ما شايفين انا ولين طالعين و عم ناكل. So لقينا مطعم على التيك توك، قررنا نطلع نجربه، فهينا عم نجربه هلا. وهو صراحة شوفوا لذيذ، بس مش هيك توقعاتنا كانت، بس مو سيء ابدا يعني. يعني فيني اسوي بالبيت، ما في شيء. لا. Okay، هو نودلز. طيب، او رامن. او رامن، ما بعرف شو اسمه، ولبنة وشيبس عمان. لا، مو شيبس عمان. بلا شيبس عمان. لا. شيبس عمان. حتى هذا الطوالي مو شيبس عمان. شيبس عمان بعلبه صغيرة. Okay. حكى بلسانه الزلمة يعني. تعال ندوق بعض مرة ثانية. سوي شوي تريني دوقنا بس. بعض. حاضر حاضر. ها وليه؟ انا اكل يعني؟ 1 2 3. سخن؟ شو اعمل؟ خلي الحيوانة. شو اعمل؟ سخن، كنت تعطيني اياها هيك. Okay ف طيب صراحة. العند لين طيب، بس حر الصراحة، كثير حر وانا ما بتحمل. بس انا بتحمل. بس انا عندي طيبة. ايوه انا عندي طيب صراحة، يعني بقيمة عن جد كم؟ 7 من 10. وانا 7 صراحة. في مطعم تاني نروح نجربه؟ هلا okay. تفضل يا جماعة، like.